أهدي هذا الحرف المضمخ بدمي إلى سيد الشهداء الذي حمل العروبة في جيب معطفه وغاب، إلى شقيقتي رغد، إلى شقيقاي اللذان قاتلا إلى آخر لحظة من أنفاسهما، إلى الشمعة المضيئة في سماء الوطن العربي، وحدتنا اليمنية إرام ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد، إلى كل عربي يبعث وفي صحيفته ولاء لوطنه وحب للشرفاء من أمثال هذا البطل. أهدي هذا الحرف مع خالص اعتدالي. يا من أضأت صباح العيد أضحانا، ويا شهيدا سما روحا وجثمانا، العيد عيدك في يسراك عزة وفي يمينك ضم القلب قرآنا، العيد عيدك أما نحن يا أبتي فليس نرضى بغير الموت سلوانا، عليك يا سيد الشهداء ما برحت منابر الدين تبكي قتل عثمانا، فإن رأى مقتدى الباغي وزمرته شريعة القتل للأبطال إيمانا، فأنت يا مهلك الفساق مذهبنا، وأنت يا شامخ الهامات دعوانا، وحسبك الدهر يشدو فيك معترفا حكمت أصعب أرض الله أوطانا، والله يدعوك في بعد الخلائق يا أبا الشهيدين، من ذا مثلك الآن؟ إليك يا سيدي صدام قافيتي تحج في مثل هذا اليوم أزمانا، وأين تلقى حروفي بعدكم شرفا وأنت يا كعبة الأشراف تمآنا، وأين للشعر أوزان وما تركت يداك من ملكها للشعر أوزانا، ومن أحيي وقد أعدمت مبتسما وأنت يا عزة الدنيا تحيانا، وما أضحي وقد شاؤك أضحية وأنت تلبس يوم العيد أكفانا. عليك يا سيدي أبكي وتغفر لي روحي إذا حدها الإعدام طغيانا، كم كنت تطفئ للأعداء جذوتهم إذا أقاتوا لحرب الله نيرانا، وكم رأوك كوابيسا إذا رقدوا، وكم أقروا بطعم الموت ألوانا، وكم سمعنا خطابات وهرجلة من قادة العرب، كم تاريخنا عانى، وأنت بالفعل لا بالقول قد صنعت منك الصواريخ أرض الكفر بركانا. عد يا شهيدي عراق الرافدين غدت مقابر الشعب شبانا وشيبانا، أبا الذبيحين عد بغداد تحكمها عمامة الدجل ظلالا ورهبانا، عد يا حفيد رسول الله تبصرنا قتلا نوزع للتاريخ أشلانا، يا ابن النبوة يا صدام يؤسفني أن الملوك تبيع العرض مجانا، وأنهم تاجروا بالناس واستلموا مقابل النفط والتطبيع أثمانا، وقبلونا على أمريكا يا ابن النبوة يا صدام يؤسفني أن الملوك تبيع العرض مجانا، وأنهم تاجروا بالدين واستلموا مقابل النفط والتطبيع أثمانا، وقبلونا على أمريكا، وقبلتهم عند التعبد بنت رجول مولانا، واستبدلوا عن حقول النفط أسلحة، وقاتلوا بعضهم بعضا وإخوانا، وهمهم أن يظلوا حاكمين لنا ليعبد الناس أذنابا وأوثانا. صدام لا نامت حروبتنا، والقلب لا عاش مذ غادرت والهانا، صدام لا أشرقت شمس ولا غربت إن لم تبادلك الأجيال عرفانا، يا كعبة المجد يا محراب عزتنا من فيض ظهرك ما يمحو خطايانا، بكيت والعيد خلف الباب منتظر حتى أغنيه أو ألقاه جذرانا، وكيف يفرح من يلقى فخامتكم تمشي إلى حتفها المشؤوم إمعانا، كم حاولوا أن يسبوا فيك ساعتها حتى
ترد لهم بالفحش بهتانا، فكان آخر ما رددت في ثقة لفظ التشهد تثبيتا وإيمانا. إني تساءلت يا صدام معتقدا من صير الخائن الشيعي سلطانا، من صير الخائن الصفوي سلطانا، من صير الخائن الشيعي سلطانا. وقلت للحبل من سواك مشنقة فخر من لمسه عليائك، خجلانا أبكيك يا سادس الخلفاء ما بكيت. محاجر لم ترى للدمع شطانا، أبكيك يا ناصر الإسلام ما هتفت. معادن في صلاة العيد تنعانا، أبكيك والقدس. أبكيك يا سادس الخلفاء ما بكيت. محاجر لم ترى للدمع شطانا، أبكيك يا ناصر الإسلام ما هتفت. معادن في صلاة العيد تنعانا، أبكيك والقدس مأزور تدنسه يد اليهود التي بالقمح ترعانا. أبكيك والدولة العظمى تحررنا باسم التحرر إرهابا ونيرانا. أبكيك والقادة الأعراب ديدنهم نستنكر العنف في الأقصى وفي قانا. أبكيك يا باحث الأمجاد من عدم ويا شهيدا سقى بالدم قرآنا. أفديك يا سيدي صدام مرتضيا لو طالبوا عنك يوم الموت قربانا، ولست أبكيك بعد اليوم محتسبا لك الشهادة عند الله رضوان.